هذيك ثاني ديرها في السيدرة. هيها اطرحها اطرحها، ارحي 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 ال solde. هيا طلعوا طلعوا بان نعطيكم ال solde. Partage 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 partage. نحت تشوفي 260 3 pièces. تساعدك فيها تساعدك. هيا روح روح افتح السلعة، افتحها افتحها بها غدوة اللي كيديوه غدوة نفرغوا الحالة. زدنا نديرو التفريغ مورا العيد. عندي سلعة أخرى صوب. هاي دخلت الروبة تاع زوج ب150 تاع 85 تاع 90 غير ال solde و les couleurs جدد. ها هيا partagez partagez partagez. نعت نعت الروبة اللي زادو دخلوا les couleurs. نعت ها زوج ب150 حبة ب80 وزوج ب150. ارحي هيا طلعوا لنا ال live، طلعوا طلعوا طلعوا. نعم نعم زيد زيد زيد. ارحي اللوز ارحي اللوز. ارحي ارحي هادو تاع زوج ب150. ارحي روح روح افتح افتح. السلام عليكم تفضل افتح افتح افتح. نعت مني couleur. افتح افتح من نعت مني موديل. شيراز. هاي هذه تاع شيراز الاخر، هذه زوج ب150. دور يدور من دور من الناس لهنا. voilà ها روح نعت برك، نعت خفافي حل خفافي ونعت خليني راح نرقد انا ثاني. ها وين؟ ها 150. زيدي ما ناش قادرين نصوروا الاخت، عيينا من الخدمة. انا ندير لكم في ال live. ها زيد ارحي. روح تشوف شكون يحكمك، شوف الناس برك. نعت بالحاجة بالحاجة. ها السلام عليكم. السلام. ولا الموديل الاخر. ها نعم هذا البروت هذا 85 اللي تدخل منه. نعم هذه البروت. الو. تقدري. اصبر اصبر خلاص مرة لا. شوف لا برا. والو، وراك. شوف قلت كان 10. هاي زدنا جبنا زوج ب 150. سلام. هيا روح ناس تاع القبيل خلاص اختي. خلاص اختي هذوك صاي سولديناهم مصباح. شوف ترى يونس نعت الروبه تاع 85 هذه تاع الكاشكير. ما هذيك صاي اختي. خلاص تي سولديناها صباح نسولديو هاي تاع 85 بلي طايه وتلبس. بابا انا عايزك. مليح. ديك 40 مريض. هذه قالت لك سلعتك مليحة بصح ما ناقصه تشنفو بزاف. راني نعت لك اختي ارواحي ادي من السلة ما يشنف عليك حتى واحد، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ هذه 85,000 هاهي والدخل يشري والسلام سلام. روح روح زيد زيد الاخرى هذيك تاع البروتال. ها نعت لهم هذيك. زيد هذه اللي جبنا تاع les couleurs. زيد هذه تاع 150. نحي هذا l'emballage نحي. زيد زيد الحانوت القديم اختي. الحانوت الاول يخدم موديلات والحانوت ال deuxième يخدم موديلات. وين اخويا؟ هذيك 200 صولديناها كراب ما يصرى لها والو. هذه في الحانوت القديم، في الحانوت الاولى. زيد حل هذيك زيد. هاي وراه مازال هذيك. نزيدو نعطيو هذيك تاع براهي. وين 40. والله غراو الغاشي والله ما قادرين. شوفي رانا نجاوبو غير بشوي. ياك تشوفي كاين عباد مش غير الضحك، كاين ناس 200,000 والله غير هذيك بابا. لا الناس كل نعملوهم بيا، كاين معاملة من الطرفين، كي تعاملني لي تي بيا نعاملك بيا. ويناه؟ اربعة حكمني تشوف ال live. هاني جاي صبري دقيقة برك بالواحد، انا باك راني ندير لهم ال live من الجوج. ماما ما نعرفوش بصح وين exact. هذا بيجيب لكم منه. شوفي تلح كيف فيروج هذا، شتي فيروج هذا الاول. دوري في الدورة دوك تلقيه. خلاص خلاص تمام. الاخرين راني solder فيهم، راح نفرغ كلش. 90,000. زيد وشنو قلنا نعرفوهم؟ هاي كاينه هذيك. وينها؟ ها هذيك صار كويس، خلينا منها. نعم شوف هذيك 220. هات هذيك بال ceinture، نحيه من ال ceinture وهات نعطوها هنا. وين modèle rose fuchsia الاخت اللي راك تحوسي عليه؟ طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live. اروح من باب ما نحكموش الناس. ارواح الجابون يحكمني تشوف هذا 150. هات نجيب ال sachet هذا. هذه انا جبناها ثاني tissu ما شاء الله ايروبيك تاع القبايل. بالك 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 ورا العيد ان شاء الله نزيدو نعاودو لكم الحلقة. دخلنا les ensembles ثاني. OK الموديل هذا زدنا لهم ارواح ارواح منو نعطيو، كنا نعطيوكم تاع 85 موديلات تاع 85 même les ensembles مدخلوه. دخل في la couleur jaune، دخل عندنا منه. وين salopette 160؟ وين اللي تحوس عليها تاع 160؟ عندنا تاع 220. كاين هذا تاع الخيط هذا، ها اللي يجيب الخيط l'avant هذا اللي وصيتونا عليه، هذا فيه les couleurs ثانية. أروع شو هشام، أروع نسيتو صوروا لهم هذو. أروح صبر نعم. هذه 85، ها زدنا وفرناها لكم تلبس. كاع عندنا salopette تاع 220 وعندنا تاع 120. زين نعتلم تاع المر اللي جبنا منها، نعتلم الاخرى. سلام ورحمة الله. هذه بلي بوش. الله يبارك دقيقة. 120. روح روح تولوا الجابوني، هي روح تولوا خمسة. حاولوا 90,000. هذه عريضة وتلبس. عاملي مونستر. هاي كيف ها les couleurs ها. les sabots في الحانوت تحتاني الاخت، مش هنا. ها ب les couleurs ب les modèles بلاصة رانا حاليا في سطيف في الهضاب في الطلعة تاع الجامعة en face lycée مالك بن نبي. ها تقلتي. ها هذه ثاني زدنا جبنا منها بوركيني، عندي من 195 270. عريضة تلبس ثاني هذه مليحة. نعتلم هذه. ها موديل باش ما يدوخوش. بوركيني كاين اختي من 195 270. ها زين فيهم les couleurs، نعطيكم حبه حبه برك وخلاص. ايه نعت حبه حبه والله غير عيينا، تعبنا 12 تاع الليل وزيدو نبكرو 6 تاع الصباح كي تعيي بالسيف. ماشي يجيو عباد يقولوا لك راك تشنف علينا، انا نعيو في الخدمة الاخت. راك سير هذيك دوك نديرو لهم remise. هي هذه ايه دمروهم. هذه هاي اللي كانت ب 85 غدوه نقلبها لكم زوج ب 150. الهضرة. هذه دوك نحطها لكم زوج ب150. نهبط شو تحت كيف تلبس من فوق. fort fort اللي كانت 85 الف، هاني راه نحط لكم زوج ب150. عيدوا برك، نعتلم les couleurs، نعتلم les couleurs. هات نحطها في السلة طوطها زوج ب150. دوك نديروها في السله. ها هات les couleurs تاعها و les robes تاع الخمسة من غدوة تبان اختي. ربي يحفظك اختي عايشك. وذي وقيلا قلت. les robes تاع 85 بقاو حبات برك الاخت، ما بقاتلناش حاجة بزاف. نروح نعت يستاهلوا les clients تاعي. ها تاع 85 قلبت لكم 75. عايدوا جيبوا لنا الكبده برك. ها زين عارف. هات نحطها في السلة طوبة غدوه كي يجيو يلقوها في السلة ما يهرجونا ما والو. ها هات ها زين فيها les couleurs وفيها les modèles باهيين بربي ان شاء الله كيما يقولوها تعيدوك. تاع ولاد اخته في الحانوت ال deuxième مش في الحانوت هذا. هذه ثاني مليحة. ها هات هات يا هشام. غدوة بربي ان شاء الله تدخل السلعة تاع الصباط والصندالة وامورات prix ارض prix بربي ان شاء الله راهو تحطيم الاسعار في افريقيا number 1. زيد واش راني الاخرى واش راني زيد حل لهم cache-cœur هذه. ها cache-cœur هذه ثاني مليحة. ها انا زدنا وفرنا لكم 85 الف. كون تسيبو كابتيرو لنا les photos برك باه كي تجيو ساهله. انا درنا لكم زوج بنات يخدموا باه اللي تجي تعطيها les photos دي يزربوا يعطيوكم la commande تاعكم. هاي cache-cœur مورده midi 85 الف. زين المحل راهو في سطيف في الهضاب en face lycée مالك بن نبي. وعندنا هذه نزلنا وفرناها هذه خلاص تبقاو حباس برك تاع 85 هذه راحت بقاو حباس برك. هاهم المهم ها فيهم les modèles، درنا لكم les modèles في السلل وغدوة اللي تجي يدات وخلاص. plaquettes ثانيين درنا لكم ال solde بقوة، غدوة زيد تدخل. تاع الخمسة حتى نطلقوهم غدوة في ال live. لا طلقنا طلقنا، لا ما طلقناش هي خلصت، ديري حسابك. المحل تاعنا ها هو، دوك نصور لكم محل اللي ما كانش الغاشي. هذا اللي lycée مالك بن نبي. ها هذه طلعت على الجامعة، كي تطلعي direct هاي الفوق الجامعة. وهذه كي تعودي رايحة للرايس ها وراه ال feu rouge، تطلعي تسقسي على ال lycée مالك بن نبي. ها هو محل تاعي، هذا هو محل تاعي. ها en face الباب تاع المحل، en face الباب تاع ال lycée تلقاي المحل تاعي. بركيني عندي والله ما على بالي الاخت على الحانوت الاخرى حتى نشوف. دخل لي راهو قاعد فيه. عندي البوركيني، عندي كيما هذا 195 سولديتو 195. عندي الغازيل هذا حاجة مليحة. عندي هذا فيه les modèles فيه. هيا خاوتي تصبحوا على خير وغدوه ان شاء الله. رانا نفرغوا في السلعة. ها بقات quantité الاخرى هذه نفرغوها، ندير لكم ال solde تعيدوا وكل تصبحوا على خير. غدوه ان شاء الله في live جديد ان شاء الله.